جد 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 يا خطرس، جد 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 للزين شرف، خشبرية مكملية فيها طلع الجهية، منها قايد سرية رحبوا جبوا التحية، رحبوا جد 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 يا خطرس، جد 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 للزين شرف، خشبرية مكملية فيها طلع الجهية، منها قايد سرية رحبوا جبوا التحية، رحبوا جد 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 يا خطرس، جد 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 للزين شرف، خشبرية مكملية فيها طلع الجهية، منها قايد سرية رحبوا جبوا التحية، رحبوا دك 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 جبوا التحية، جد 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 يا خطرس،